هاد اللقطة الإخوان فعلا تقشعر لها الأبدان. هادو هما اللبؤات الأطلس الحقيقيين. هذه هي مثال للمرأة المغربية الصبورة اللي كتصبر مع راجلها في السراء والضراء وتكبر وليداتها ومبادرة للخير بدون شروط ومزايدات. هذه رسالة لل féministes، والله العظيم إلا كنتحداكم، وكنتحدى أيضا بعض الرجال أنهم يجيو يهزوا ياجوره وحده اللي الوزن ديالها 15 كيلو ويطلعوا في هذه العقبة ويحطوها على ظهرهم الرطب. ديك الساعة نقدر نقول لهم تكلموا على النسوية وعلى المساواة مع الرجل. المشهد الاخوان كما بورشني انا غيبورشكم نتوما 100%. ناس ما عندهاش، ولكن ايضا ساهمت في مسجد المحسنين بالعناء وبالتعب. تقبل الله منا ومنهم. واوجه ندائي الى جميع المتتبعين، بغينا ان شاء الله نكملوا هذا المسجد ونفرحوا هذه الامة وتكتب لنا صدقه جارية من جديد. بادروا للمساهمه، جزاكم الله خيرا. يامي الله يرحم والديك. لا جميلة. يجزيكم بخير، راه فرحانين واحد الفرح راه ما كتصورش. الله يرحم به الوالدين، الله يجزيكم بخير. اش كتقول المحسن اللي تعاون معكم؟ المحسنين كنشكرهم، كنشكركم حتى نتوما، وكنشكر جنود الخلفة، وكنشكر اي واحد داير يدو في هذا البيت الله هادي، الله يجزيه بخير. وهاد العيالات مساكن باش كيحسوا؟ هاد العيالات راه الفرحة ديالهم انا اللي حاس بها، انا اللي عاشرهم في هاد البلاد هادي، والرجال نيت. الله يرحم والديك. بالنسبة لي انا غادي نعطيك التفاصيل ديال هاد الناس كاملين، الرجال وعيالات. راه واحد الفرح راه ما علم به الا الله. يعني فرحانين ببيت الله. وفرحانين ببيت الله وفرحانين بشي حاجة كيعجبهم المهم الفرحة، الله يرحم بها الوالدين. الحمد لله. اسمو الحلم ديالنا راه تحقق. اللهم لك الحمد. داك الشيء باش كنا كنحلموا واحد المدة 4 سنين ولا 5 سنين راه تحقق اليوم. الحمد لله، الحمد لله. كنشكركم واحد الشكر، واحد الشكر، الله هو اللي غادي يخلص. بان لي العيالات مساكن جايين هازين الياجور، ما كاين لا بروتوكول لا والو. ايوا انت العيال يعني راه انا اللي حاس بهم. شو مساكن؟ غير دوك الايامات ملي قبل ما جيتي، غير الهضرة اللي كتسمع اللي كيقولوا راه انا والله الا كندمع دابا، راني راه كنحس بواحد الاحساس راه. الحمد لله. ديال الاخوان حنا وصلنا دابا للجامع، ها هو الجامع، وهذا الجامع.